مهمتها التدمير الشامل، بل وقلب العالم رأسا على عقب بغمضة عين. فهي قنبلة لا تقل خطورة عن السلاح النووي، وهي أكثر ما تخشاه الدول المتقدمة والمتطورة. تحت ظل كل هذا التطور المرعب الذي شهده العالم في السنوات الأخيرة، ومع تزايد مقولة إن هذا التطور سيزول فجأة، وستعود الدول للعصور التي كانوا يتحاربون فيها بالسيوف، فيخرج أحدهم ليقول إن ذلك أمر مستحيل. فعجلة التطور والحضارة في تقدم مستمر ولا يمكنها الرجوع للوراء. ولكن وبحسب الخبراء فإن هنالك سلاحا وحيد قادر على فعل ذلك حرفيا. وما يحدثه هذا النوع من الأسلحة هو ليس ضربا من خيال المتأثرين بحرب النجوم ولا من أفلام الخيال العلمي. القنبلة الكهرومغناطيسية سلاح دمار الحضارة البشرية. يمكن إطلاقها عن طريق صواريخ تحمل رؤوسا نووية أو طائرات حربية. وبينما يعتقد العديد من الخبراء بأن هذا النوع من القنابل لا يشكل تهديدا كبيرا لأنها لا تقتل البشر كما تفعل القنابل النووية التي تولد حرارة هائلة ودمارا كبير، يجادل آخرون بأنه يمكن استخدامها لإحداث تشويش وضرر ضخم في المجتمعات التي تعتمد على الأجهزة التقنية وتحويلها إلى أكوام من الخردة، وهو ما يعني إعادة الحياة قرونا إلى الوراء. لم يخترع الإنسان القنبلة الكهرومغناطيسية كسلاح مستقل، بل جاء عن طريق الصدفة حينما رصد العلماء ظاهرة علمية مثيرة بعد تفجير قنبلة نووية في طبقات الجو العليا أطلق عليها النبض الكهرومغناطيسي، حيث تبع التفجير النووي نبضة كهربائية هائلة في وقت لا يتعدى رمشة العين، ما أدى إلى تولد موجة صدمة نتج عنها مجال مغناطيسي هائل وصل إلى بضعة ملايين فولت، أي بما يفوق آلاف الصواعق الطبيعية، قبل أن تتعطل بسبب هذه النبضة جميع الأجهزة الكهربائية وأجهزة الكمبيوتر ومنظومات الاتصالات وأجهزة التحكم الصناعي، بما في ذلك القطارات وإشارات المرور والمطارات والهواتف المحمولة. حينها اكتشف العلماء سلاح القنبلة الكهرومغناطيسية وأرادوا توظيفها كسلاح يشل حركة دول أخرى بشكل كامل وإعادتها إلى 200 عام إلى الوراء، كما لو أننا أدخلنا هذه الدولة بآلة الزمن. وفي الوقت الذي تعتمد به القنابل النووية على قوة الانفجار والحرارة العالية في قوة أدائها، تنفجر القنبلة الكهرومغناطيسية عبر شعاع ينطلق في الهواء لا يشعر به البشر. وبينما أقصى سرعة للقنابل العادية 30,000 كيلومتر في الساعة، فإن سرعة الموجة الصادمة بالأسلحة الكهرومغناطيسية تصل إلى 300,000 كيلومتر في الثانية، وهو ما يعادل سرعة الضوء. وتعتبر القنبلة الكهرومغناطيسية أخطر ما يهدد العالم اليوم، لأنها من الأسلحة التي تهاجم الضحايا من مصدر مجهول يصعب رصده. ويمكن إسقاط القنبلة الكهرومغناطيسية مثل الصواريخ العادية من الطوافة أو إطلاقها من البوارج أو من الطائرات بنفس التقنية المستخدمة في إسقاط القنابل التقليدية، مثل تقنية الانزلاق الشرعي وتقنية الGPS لتوجيه الملاحي بالأقمار الصناعية، والتي عززت من كفاءاتها أكثر هي الأنظمة التفاضلية الحديثة بعد أن كانت تفتقر إلى الدقة الفائقة التي يعمل بها أي نظام آخر بالليزر أو الذاكرة التلفزيونية أو الصورية. ولو أقدمت دولة على تفجير قنبلة نووية صغيرة نسبيا 10 كيلو طن بين 30 و 300 ميلا في الغلاف الجوي، فيمكنها إرسال ما يكفي من القوة للإضرار بالإلكترونيات من الساحل إلى الساحل في بلد مثل الولايات المتحدة الأمريكية، أي أن هذه القنبلة قادرة على شل دولة بحجم الولايات المتحدة الأمريكية تماما وبسرعة الضوء، وتعطيل كل ما فيها من تكنولوجيا، وفي أقل من غمضة عين تجعلها تعود إلى القرون ما قبل الوسطى. فلا فائدة من السيارات ولا أجهزة الحاسب ولا محطات الطاقة بعد تلك الضربة، وصاحب الضربة الاستباقية الأولى بهذه القنبلة سيكون هو الفائز، لأنه سيعطل كل شيء لدى الخصم بما في ذلك أجهزة إطلاق الأسلحة الكهرومغناطيسية، إلا إذا امتلك الخصم منصات إطلاق من الفضاء، والنتيجة سيعم الظلام في الكرة الأرضية وستتوقف وسائل التكنولوجيا والحضارة كلها، وسيعود البشر إلى استخدام الوسائل البدائية والأسلحة القديمة كالسيوف والرماح والنبال. وتمتلك دول تعد على أصابع اليد الواحدة
هذا النوع من أسلحة الدمار الشامل، وهي الولايات المتحدة والصين وروسيا وكوريا الشمالية. وفي ظل التهديدات المتبادلة بين القوى الكبرى لا سيما روسيا وأمريكا، ذهبت الأخيرة إلى خيار الاستعداد لمواجهة هذا النوع من القنابل. والطريقة الوحيدة للوقاية من هذه القنابل هي تغليف الأجهزة ومحطات الطاقة. فغلاف معدني مصنوع من الألمنيوم يدعى قفص فارداي، حيث يمتص هذا القفص كل الموجات الكهرومغناطيسية والكهربائية ويشتتها أو يخفف من قوة تأثيرها. لكن هذا القفص سيكون عديم الفائدة في حال مرت التوصيلات خارجه بمكان مكشوف وتعرض هذا المكان للومضة، كما تتضمن استراتيجية التصدي لها، وقاية المباني الحساسة والحيوية، وحماية أبوابها بمواد خاصة، وإلى اهتمام خاص بوصلات المولدات الخارجية ذات الأهمية الاقتصادية والدفاعية والمدنية، وصناعة كل الكابلات من الألياف الضوئية التي لا تتأثر بالمجالات المغناطيسية. فهل يمكنك تخيل بلد متقدم كالصين أو روسيا أو أمريكا بدون طاقة أو كهرباء أو أقل وسائل الاتصال؟